Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. معكم شيماء et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vous propose le cake Nouvelle Vague qui est très moelleux, très réussi ou des ingrédients qui sont très faciles. Alors, si vous souhaitez un cake tout simple pour le goûter, n'hésitez pas à dire le cake ديال Nouvelle Vague. Avant de passer les ingrédients, la préparation, bien sûr, غادي نقول لكم ما تنساونيش من الاشتراكات ديالكم، الضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي chaque instant, les petits pouces bleus et bien sûr vos partages avec vos familles et vos amis. Donc, غادي نقول لكم à tout de suite وندوزو la préparation et les ingrédients. هنايا عندي 5 المعالق ديال الحليب كبار، 2 المعالق كبار ديال لو ياغورت بلوكو ديال لا فاني، 4 المعالق ديال لو سكر اي 6 المعالق ديال الزيت، ساشيه ديال الخميره اي ساشيه ديال لا فاني، كاس ونص ديال لا فارين اي 5 ديال بيض البيض. وبيان سور لي جون دوف كنخليهم دي كوتي باسكو غادي نرجعو نخدموهم ابري. غادي ناخذ انا ما سوبيير وغادي نعمل فيها لي بلون دوف ديالي، بيان سور سانز اوبليي ديك البانسيت سيل قبصه ملح. وغادي نبدا نخدم بلو باتور ديالي وانا كنزيد في لو سكر شويه بشويه حتى كنمونطيو لي بلون دوف كيوليو اون نيج. دونك دابا غادي نزيد الساشي ديال لافاني من بعد ما طلع ليا لي بلون دوف ديالي، غنزيد الساشي ديال لافاني وغادي نبقى كنخدم توجور بالباتور ديالي وانا كنزيد في لي زانغريديون الاخرين شويه بشويه. دونك هنا غادي نزيد انا لو ياغورت، ابخي غادي نزيد الحليبه ديالي، الزيت ديالنا، وغادي نبقى توجور كنخدم حتى غادي نحس بان العناصر كلهم اندمجوا مع بعضياتهم ولاو اوموجين. ابري غادي نحيد لو باتور وغادي نشد لو فوي وغادي نبدا نزيد لا فارين اللي عندي ديك الكاسونس ديال لا فارين مع لا ريفور شيميك وانا كندور في نفس الاتجاه ديليكاتومون افيك ديليكاتيس باش لاباري ديالتنا ما كتنزلش. دونك اون فوا كي وصلنا لهاد القوام هذا كنحطوه دو كوتي وكندوزو لي جون دوف باش كنخدموهم حتى هما. الوغ لي 5 جون دوف ديالي هنا كما كتشوفوا رسمك 4 لي جون دوف وحده راها ساحت ليا، غادي نخدمهم غير بالفوي ما غاديش نخدمهم بالباتور. غنزيد عليها حتى هي لو بانسي دو سيل وغادي نزيد لو سكر وانا كنخدم بالفوي ديالي حتى الصفر البيض كيوليو لنا بحال مبيضين واحد شويش، كيبيض لهم اللون ديالهم وكيضاعفوا الحجم ديالهم واحد شويش. حبيتو تخدموه نتوما بلو باتور يمكن لكم تخدموه بلو باتور.
دونك اون فوا كنحصلوا على هذا اللون هذا كيبيض واحد شويه كيضاعف الحجم ديالو. دابا غادي نزيدو نفس لي زانغريديون اللي درنا البيض البيض ديال الحليب، يعني ديال 5 المعالق ديال الحليب و4 المعالق ديال السنيده، 6 المعالق ديال الزيت، وساشيه ديال لافاني، وساشيه ديال لافور شيميك، وكاس هنايا تخلي انا كاس وربع ديال لافارين. جوست اون شوز اللي حبيت نقول لكم بالنسبه للافارين هنايا كيبقى على حسب الحجم ديال البيض، مثلا الا كان البيض كبير وبيا الا كان البيض موين، وبيان سور على حسب لا كاليتي ديال لافارين. دونك انا هنايا في الاول خليت كاس ونص، وفي الصفر دابا تخلي كاس وربع، ولكن نتوما تقدر تدخل لكم كثر، يقدر يدخل لكم نيشان وبيان قل على حسب الحجم ديال البيض. نتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي يولي القوام ديال الكيك، غير يولي لكم هكاك. دونك غادي تحبسوا من لافارين. دونك انا جو كونتينيو افيك سيت فاسون. غادي نزيد دابا لافارين مع لا ليفور شيميك، وانا كنخدم اون ميم طون بيان سور ا ليد ديال الفوه ديالي. دونك اون فوا كنوصلوا لهذا القوام هذا، يعني شوفوا لا تيكستور كيفاش كتكون هنايا، كنحبسوا. دونك لي ديزاباري ديالي هما واجدين ديال صفر البيض وبيض البيض. غادي ناخذ انا هنايا لو كاكاو ديالي وغادي نحطو دو كوتي، وغادي ناخذ ان مول ديالي اللي هو بيان سور دهنتو ودردرت عليه شويه ديال لا فارين. غادي نبدا لا بروميير دي شوز، غادي نخوي لي بلون دوف هما الاول اللي غادي نخويهم في لو مول. الوغ هنايا غادي نحاول نضربوا واحد شويش ونحركوا بهذه الطريقه هذه باش ديك لي بولدار كيخرجوا، اي اون ميم طون كتخلي العجينه وبيان لاباغي ديالي الجناب مزيان، ما كيبقاوش الجناب خاويين. هنايا غادي نشد صفايه وغادي نحاول ندير لو كاكاو، غادي نسوبودغي لو كاكاو مزيان بيان كوم الفو حتى غادي ندرقوا وما غاديش يبقى باين ديك لي بلون دوف. انا هنايا درت تقريبا 2 ديال المعالق كبار ديال لو كاكاو، يعني كيخصك تكون داير واحد لاكوش اللي هي مزيانه. دونك اون فوا جي سوبودغي لو كاكاو درقت كلشي، غادي نزيد دابا لي جون دوف ديالي. الوغ هنايا في هذه المرحله على ديال لا ماريس ديالتنا بيان شي سباتول اون فا اسي ديتالي، يعني نسرحو مزيان ديك لي جون دوف حتى كندرقو مزيان لو كاكاو في الجنيبات. كنحركو هكا غير واحد شويش ماشي بزاف، غير واحد شويش. دون سو كا صافي الفران ديالي راه شاعل على 160 درجه من الفوق ومن التحت. غادي نديرو في الفران وغادي نطفي الفوقاني وغادي نخلي التحتاني. اون فوا كندخل لو كوردون ديالي وكنلقاه ناشف، دون سو كا كنخرجو لو كيك ديالنا. دونك نتوما كما كتشوفوا لو كيك ديالي من بعد ما خرجته انا دهنته غير واحد شويش بواحد لو شوكولا بيضه، يعني جونغ دو كلاصاج، ودرت من الفوق هنايا النوا كونكاسي بهذه الطريقه هذه. وكنقول لكم بالصحه والراحه. جيسبر بان لا غوسيت ديالي تكون عجبتكم. كما كتشوفوا المنظر ديالها كيجي هائل وكتجي حتى في لوكو مزيونه بزاف. زعما كنقول لكم ديروها وما غاديش تندموا. دونك جو vous souhaite un bon appétit. غادي نقول لكم à la prochaine. Restez toujours sur ma chaîne et à bientôt.